أكيد عملية تسجيل الصوت تلزمنا في البريمير في بعض الأحيان، مثل عملية الدوبلاج وغيرها من الاستخدامات اللي نحتاجها حتى نحصل إحنا بالنهاية على مشروع متكامل من حيث الصورة والصوت. وطبعا أكيد إنك تسجل الصوت في البريمير راح يوفر عليك وقت كبير بدل ما أنت تسجل الصوت في برنامج آخر مثل الأوداسيتي أو غيرها من البرامج تسجيل الصوت. وبعد ما تسجل الصوت أنت محتاج إنك تدخله على البريمير حتى أنت تكمل عملية المونتاج بحجة إنك تحصل على صوت احترافي للمشروع اللي عم تشتغل عليه. ولكن شرحنا اليوم راح يكسر هذا الشيء وراح نستطيع تسجيل الصوت باحترافية من داخل البريمير نفسه ومن الميكروفون اللي عم نسجل منه. راح نفتح برنامج الادوبي بريمير وراح نستورد الملفات اللي بدنا نشتغل عليه. انا بحالتي عندي هاي الصورة اللي شايفينها. انت ممكن تستورد ملفات سواء صورة او فيديو وتضيفها على التايم لاين اللي عندك، وبعدين انا راح اشتغل على هاي الصورة، راح اضيف لها مقطع صوتي يشرح عن موقع امازون. انت راح تعمل عملية التسجيل بالشيء اللي يناسب المشروع عندك. مثل ما ذكرنا لكم في الفيديو السابق، انا ذكرت لكم انه في اي برنامج تسجيل اول شغلة لازم تنتبه إلها انه لازم تتأكد انك انت عم تشتغل او عم تسجل على المايك الخارجي اللي عندك اذا كان عندك مايك خارجي. فاحنا راح نضغط على edit وراح نضغط على preferences. في كل برامج ادوبي القوائم نوعا ما تتشابه يعني، وخصوصا قائمة الاعدادات. مثل ما انتم شايفين انا في الادوبي اوديشن عندما ضغطنا على preferences في الفيديو السابق، اللي ما شاف منكم الفيديو السابق يرجع يشوفه، راح يستفاد في عملية ازالة النويز من الصوت. راح نضغط على preferences وراح نضغط على audio hardware. وكمان في عندنا في الادوبي اوديشن كمان في عندنا البروفنسز وفي عندنا الاوديو هاردوير. فراح نضغط على اوديو هاردوير كليك، راح تظهر لي هاي القائمة، هي نفس القائمة اللي شفناها في الادوبي اوديشن. في عندنا ديفولت انبوت، هاي اللي راح تحدد لي الميكروفون اللي راح نشتغل عليه او مدخل الصوت. فراح نضغط عليه كليك، راح نختار اسم الميكروفون اللي عم نشتغل عليه او راح نختار سيستم ديفولت واسم الميكروفون اللي عندنا. طبعا هذا راح تختاره في حال كنت انت لو ضغطت على الضبط في الكمبيوتر ودخلت على الصوت. طبعا انا استخدم ويندوز 11 مثل ما انتم شايفين انا الميكروفون اللي مختاره الميكروفون الافتراضي هو رودي مثل ما انتم شايفين. هذا يعني انه راح يحدد لي هذا الخيار الميكروفون الافتراضي اللي حددناه من اعدادات ويندوز، او راح اختار اسم الميكروفون بهذا الشكل حتى يكون عندي التسجيل على الميكروفون الخارجي. طبعا نفس الشيء. وفي عندنا ديفولت اوتبوت، هو راح يحدد لي مخرج السماعات او مخرج الصوت. انت راح تختار السبيكر اللي عندك او السماعات الراس اللي عم تستخدمها. وكمان احنا راح نضغط على هذا الخيار. شايفين هذا الخيار احنا لازم نكون مفعلينه، لانه اذا ما فعلنا هذا الخيار راح يكون في صدى للصوت اثناء التسجيل. اذا نحن تكلمنا راح تشوف انه في صدى للصوت عم يظهر من السبيكر او من السماعات، فهذا الامر اكيد راح يشيل تركيزنا وراح يفقدنا تركيزنا اثناء التسجيل. فانا بحالتي راح اعمل له ميوت. اما اذا كنت انت تحب انك تسمع الصوت اللي عم تسجله وانت عم تتكلم فانت راح تخلي هذا الخيار. فانت بكل الاحوال انت راح تجرب انك تسجل بدون هذا الخيار وراح تسجل بهذا الخيار، راح تلاحظ الفرق وراح تسجل انت بالطريقه اللي تعجبك. فانا انصحك انك تعمل له ميوت حتى ما يفقد تركيزك اثناء التسجيل، وبعدين راح تضغط على اوكي. نحن بهاي الطريقه ضبطنا اعدادات الميكروفون بالنسبه لبرنامج الادوبي بريمير. بعدها انت راح تشوف في قائمه التايم لاين، لو كبرنا قائمه التايم لاين راح تشوف انه في عندنا تراكات، في عندنا تراكات للفيديو وفي عندنا تراكات للصوت. هاي تراكات للفيديو مثل ما انتم شايفين، وهاي تراكات للصوت اذا كان في عندك صوت او ميوزك بدك تضيفها للتايم لاين. وكمان راح تشوف في ايقونه، هاي ايقونه الميكروفون. هاي الايقونه هي الخاصه بعمليه التسجيل او اضافه تسجيل صوتي للمشروع اللي عندك. فقبل ما نبدا بالتسجيل راح نضغط كليك يمين على هاي الايقونه وراح نختار voice over record setting. راح نفوت على اعدادات السيتنج للتسجيل، راح نضغط عليها كليك، راح تظهر لنا هاي القائمه اللي شايفينها. وكمان راح تشوف انه الميكروفون عندي شغال بهاي الطريقه. مثل ما انتم شايفين الميكروفون اللي اختاريناه هذا هو، حتى نتاكد 100% انه هذا الميكروفون اللي عم نشتغل عليه. وكمان في عندنا شايفين هاي 3 خيارات. الخيار الاول يفيد انه اول ما تبدا بالتسجيل مثل ما انتم سامعين، اذا علمت هذا الخيار راح عندما يبدا التسجيل راح يطلع لي هذا الصوت اللي سامعينه. اما انا بحالتي ما راح افعل هذا الخيار. وفي عندي هذا الخيار، هذا راح يعمل لي اعداد وقت لمده 3 ثواني قبل ما يبدا التسجيل. انا بحالتي هذا الخيار يلزمني فراح اعلم على هذا الخيار بشرط صح. الخيار الثاني هذا راح يترك لي عند نهايه التسجيل ثانيتين حتى ينتهي معي التسجيل. بعدها راح نضبط هاي الاعدادات بهاي الطريقه، وممكن نسمي الاسم الصوت اللي بدنا نسميه، مثلا نسميه راح نسميه تيست مثلا. وبعدها راح اضغط على كلوز.
بهاي الطريقة أنا فعليا أستطيع الآن تسجيل الصوت بالضغط على هاي الأيقونة. فعند الضغط على هاي الأيقونة راح يظهر لي إعداد وقت في هاي الشاشة 3 2 1 وراح يبدأ التسجيل، وراح نبدأ إحنا بالكلام. راح أضغط كليك وراح نشوف أمامكم كيف راح يتم تسجيل الصوت. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. مثل مظاهرة أمامكم تم تسجيل الصوت بهذا الشكل وعلى هذا تراك، وعند الضغط على سبيس من لوحة المفاتيح تم إيقاف التسجيل. راح أكبر شوية التايم لاين من بكرة الماوس وأنا ضغط على ألت في تراك الصوت، وراح أضغط على سبيس وشغل. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. طبعا مثل ما انتم شايفين هذا الصوت اللي حصلنا عليه، محتاجين بس نعلي هذا الصوت، فراح نضغط على حرف الجيم من لوحة المفاتيح وراح نعليه وراح نسوي مثلا 10 حتى بس تعلى معاي الليفلز. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، ممكن أعليه كمان مرة. وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. مثل ما انتم شايفين أنا فعليا قمت بتسجيل الصوت بهاي الطريقة اللي ظاهرة أمامكم على الشاشة. بعدها نحن محتاجين نعدل على هذا الصوت حتى يصير عندنا صوت احترافي. فبكل بساطة احنا راح نضغط على الصوت اللي عندنا، راح نضغط عليه كليك يمين، راح نضغط على Edit Clip in Adobe Audition، راح يفتح لنا برنامج الأدوبي أوديشن وراح يدخل لنا هذا الصوت داخل برنامج الأدوبي أوديشن حتى احنا نستطيع حذف النويز منه وإضافة التعديلات أو الفلاتر اللازمة حتى يصبح عندنا هذا الصوت احترافي نستخدمه في مشاريعنا. طبعا مثل ما انتم شايفين فتح لي برنامج الأدوبي أوديشن وأضاف لي الصوت بهاي الطريقة. لو قمت بالتشغيل. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. أنا بدي أزيل هذا النويز. طبعا راح أحدد النويز اللي موجود في الكليب سواء كان في البداية أو في النهاية، ما تفرق. أنا راح أحدد هاي المرة النهاية، وراح أضغط كليك يمين وراح نختار كابتشر نويز حتى يستطيع البرنامج التعرف على النويز الموجودة في هذا الصوت. وبعدها راح أضغط كنترول من لوحة المفاتيح وراح أضغط على افكت وراح أضغط على نويز وراح أختار نويز ريدكشن، وراح نعلي بهاي القيم حتى نحصل على الشيء اللي يناسبنا. راح نشغل واكيد راح نكون مفعلين هاي الايقونه اللي شايفينها حتى يعمل لي لوبينج للصوت حتى يظل يتكرر معاي وانا عم عدل في الاعدادات. فراح اشغل وراح اتلاعب بهاي الخيارات. راح ارفع هذا الخيار الى اعلى والخيارين الموجودات في الاسفل راح اختار القيمه المناسبه لهن حتى يصبح معاي الصوت خالي من النويز تماما. راح اشغل وراح نشوف امامكم الطريقه مثل ما شفنا في الدرس الماضي. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. بعدها راح أضغط على أبلاي، راح تشوف إنه الصوت أصبح عندي خالي من النويز تماما مثل ما انتم شايفين. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا. بعد راح نضيف الفلاتر اللازمة للصوت. أنا عندي هاي الفلاتر راح أضيفها. وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. أمازون شركة تجارية مقرها في أمريكا، وتعد أكبر متاجر التجزئة القائمة على الإنترنت في العالم. بعد ما خلصنا التعديل وإضافة الفلاتر مثل ما شفنا راح نضغط على كنترول اس من لوحة المفاتيح، وبعدها راح نرجع الى الادوبي بريمير. راح تشوف انه الصوت او التعديلات اللي قمنا فيها تم تطبيقها في برنامج الادوبي بريمير. لو قمنا بالتشغيل. امازون شركة تجارية مقرها في امريكا، وتعد اكبر متاجر التجزئة القائمة على الانترنت في العالم. مثل ما انتم شايفين تم تطبيق نفس الاعدادات اللي ضبطناها في الادوبي أوديشن تم تطبيقها في الادوبي بريمير. وكمان في شغلة مهمة لازم انبهكم عليها. في عندي هذا الخيار راح يعمل لي ميوت للصوت، يعني اذا ضغطت على ميوت وشغلت راح تشوف انه ما في صوت عم يظهر معي لانه انا عامل ميوت لتراك الصوت. هاي الايقونه هي راح تعمل لي سولو للصوت اللي عندي. مثلا اذا كان عندي اكثر من صوت راح اجرب امامكم. طبعا راح اضيف تراك صوت للتايم لاين. راح اضغط كليك يمين على تراك الصوت اللي عندي وراح اضغط على اد تراك. راح يضيف لي تراك صوت مثل ما انتم شايفين، وممكن اضيف اكثر من تراك صوت موجود على التايم لاين مثل ما انتم شايفين. كمان راح اضغط كليك يمين وراح اختار اكثر من تراك صوت امامكم، وهذا الامر ينطبق على تراك الفيديو. كمان راح اضغط كليك يمين وراح اختار اد تراك. راح يضيف لي كمان
تراك فيديو، وكل ما ضغطت على هذا التراك اكثر من مرة راح يضيف لك اكثر من تراك. طبعا عملية اضافة تراكات الصوت بهذه الطريقة تفيدنا انه اذا بدنا نسجل صوت ثاني مختلف عن الصوت الاول، مثلا راح اعمل ميوت لهذا الصوت وراح اقف في البداية وراح اسجل صوت ثاني مثلا تتم لهذا الصوت مثلا، فراح اضغط على هاي الايقونة. طبعا اذا ضغطت على هاي الايقونة راح يعمل لي تسجيل لهذا تراك في هذا المكان، بحيث يكون عندي الصوت منفصل عن الصوت الاول. ممكن اعدل فيه واتحكم فيه واضيف له فلاتر تختلف عن الفلاتر اللي اضفتها قبل شوي. راح اضغط وراح اسجل. تم تأسيس هاي الشركة عام 1994، ويوجد لهاي الشركة عدة فروع في العالم، ويتم توصيل البضائع المباعة للدول عبر الشحن الدولي. مثل ما انتم شايفين هذا تراك الصوت اللي حصلناه بعد ما سجلنا. كمان راح نضغط على جي وراح نختار مثلا هذا الليفلز للصوت. طبعا انا فعليا تفيدني عملية الميوت اذا كان عندي اكثر من تراك. مثل ما انتم شايفين استطيع انه اذا عملت ميوت اسمع تراك اللي موجود اسفله، فراح اضغط على سبيس وشغل. تم تأسيس هاي الشركة عام 1994، ويوجد لهاي الشركة عدة فروع في العالم، ويتم توصيل البضائع المباعة للدول عبر الشحن الدولي. انا سمعت فقط الصوت اللي سجلته في التراك الثاني. اما سولو هي راح تعمل لي ميوت لكل تراكات الصوت اللي سجلت فيها صوت، وراح تشغل لي فقط تراك الصوت اللي انا عملت له سولو. مثلا راح اضغط على سولو وراح اشغل. امازون شركة تجارية مقرها في امريكا، وتعد اكبر متاجر التجزئة القائمة على الانترنت في العالم. مثل ما انتم شايفين شغل لي فقط تراك الصوت اللي عملت له سولو. هاي فائدة هاي الايقونات اللي موجودة في تراك الصوت. وكمان بالنسبة لتراك الصوت الجديد اللي سجلت فيه الصوت اللي شفتوه، راح اضغط عليه كليك يمين وراح اختار Edit in Adobe Audition. كمان راح يفتح لي برنامج Adobe Audition، وراح يفتح لي تراك الصوت اللي سجلته قبل شوي، راح يفتح لي في تراك منفصل بحيث انه اتنقل بين التراك الاول. راح اضغط عليه كليك دبل كليك راح يفتح لي التراك الاول، واذا بدي انتقل لتراك الصوت اللي سجلته الثاني راح اضغط عليه دبل كليك راح يفتح لي تراك الصوت اللي عندي. راح احذف منه النويز. كمان راح احدد البداية وراح اضغط كليك يمين كابتشر نويز، وراح اضغط على افكت نويز ريدكشن. هاي المرة انا راح اختار نفس اعدادات النويز اللي اختاريتها قبل شوي، فراح اضغط كنترول ما راح اغير في اعدادات النويز لانه انا الليفلز اللي سجلت فيها الميكروفون ثابتة ما غيرت فيها اي شيء. فراح اضغط على ابلاي، وبعدين راح اختار نفس البريسيت وراح اضغط على ابلاي، وراح اضغط على كنترول اس من لوحة المفاتيح. مثلا هذا الصوت راح اخليه في نهاية الصوت الاول، بهذا راح اقوم بقصه بهذا الشكل، وكمان هاي البداية راح اقوم بقصها وراح اخليها هي بهذا المكان، وراح اكبر الصورة لو قمت بالتشغيل. امازون شركة تجارية مقرها في امريكا، وتعد اكبر متاجر التجزئة القائمة على الانترنت في العالم. تم تأسيس هاي الشركة عام 1994، ويوجد لهاي الشركة عدة فروع في العالم، ويتم توصيل البضائع المباعة للدول عبر الشحن الدولي. مثل ما انتم شايفين بهاي الطريقة نحن استطعنا التسجيل في برنامج الادوبي بريمير، وكيف عدلنا الصوت باستخدام برنامج الادوبي اوديشن. ممكن هاي عملية تسجيل الصوت في الادوبي بريمير تفيدنا بشكل كبير في عملية المونتاج والدوبلاج بالاخص. هاي كانت فكرة شرحنا لليوم، اتمنى انها عجبتكم، وبالنهاية اشكركم على المشاهدة والمتابعة، وفي امان الله. الى اللقاء في الدرس القادم ان شاء الله.